بسم الله الرحمن الرحيم. اعطاب دبابة في حي الشيخ سعيد على يد أبطال الجيش الحر لواء النصر وتجمع علوية تستقم كما أمرت. صقور الشام. معناته بالمدرسة، طلع عليه بالمدرسة. السلام عليكم. احكي لنا على الدبابة أخوي. أخوي الدبابة شفنا معطوبة، شباب من قبل قطعوها، والشباب هون عندنا جوا عمال بيقتحموا الساعة كليب جوا، صرنا فون حصرناهم. طيب احكي لنا على الوضع الجبهي بشكل عام. اخوي وضع الجبهة الشباب كلها معنوياتها فوق، مرتفعة مرتفعة ميكن ميكن، وباذن الله بس يعني رب العالمين اراد النصر خلال ساعات تكون خلص باذن الله. باذن الله. الجيش انهزم وترك الشبيحه هون والكلاب كلهم ضلوا. تخلى عنهم، ذخيرة ما عندهم، ذخيرة ما عندهم، لا ذخيرة ولا اكل ولا شيء، وحتى تخلى عنهم تركوا انهزم مشان يعرفوا شو. والحمد لله والفضل لله تم عطب دباباتهم وسياراتهم واسلحتهم كليتها، والحمد لله ايدنا الله سبحانه وتعالى بنصره، ولله الحمد ولله الحمد. تكبير يا شباب، الله اكبر، الله اكبر، الله اكبر.